ديما الاقارب كتلقاهم كيأذيوك اكثر، وخاصة لما الله عليك بشي نعمه كيبقاو متابعينك. حتى كشتي الزلط كما قال لك قبيلة ويراتي، كتبغي تطلع حتى كيبداو شادين فيك، يحيدوا لك الحوايج، ما يخليكش تطلع تهزهم. لا، بنادم لا كان الناس لتحت، واحد بغى يطلع لشي حيط كيقرا بالدراسة بالتعليم باش يوصل لواحد المنزلة، وهما لتحت خليوه كيقرا فيكم واحد اللاعب، خليوه يطلع يوقف فوق الحيط، وملي يوقف غيماطي يديك. لا، هما باقي كيتشعبطوا وما ينزلوه لتحت باش يبقاو كلشي مزالين. هذا هو الزلط الوراثي، ما البوه تيطلع تما، علاش ما يكونش معانا؟ تيتقادوا، غادي يرتاحوا، غادي يبردوا. بينما ملي كتخليه يطلع راه كيبدا، ملي كيوصل ديك البلاصة كيبدا يهز الناس، يقول يجيو ويعلمهم ويوريهم فين وصل، ويعلمهم باش يوصلوا تما، ماشي على الاخوة، يعلم يقول لهم انا ما وصلت حتى قريت ودرت السبب وكذا حتى انتم.